يا اهل السطوح تنطونا لو نروح. ما فينا يا ما فينا حلة جيس من طينة، ما فينا يا ما فينا حلة جيس من طينة، ما فينا يا ما فينا حلة جيس. تعلن أحد المحافظات العربية محافظة عن حاجتها لمساعدة دولية من دول الجوار ممن تتوفر لديهم فائض في الجنسيات الوطنية. طبعا مثل ما نعرف اللي يطلب مساعدة دولية يكون عنده فد كارثة إن شاء الله واقعة على رأسه، حرب، اكو احد غزاه، اكو جيش عظيم غزاه. بس هاي المحافظة من الدول اللي تعاني من تعدد الجنسيات الخارجية. انا اعتقد كلامكم هاي الكويتيين لو هندي لو فارسي. ولا بدا يغلط على وندرة الجنسية الوطنية، يعني مثلا عندها سرب جنسيات من ام عيون جريئة، قطيع جنسيات من شمال الامازون، وكم جنسية وطنية يقولون هذول الاصل. المهم يعني بين قوسين الجماعة صايرين كوكتيل جنسيات. كما طلبت هذه المحافظة العربية بتغيير موقعها الجغرافي بحجة مرور خط الزلازل الثوري بها. طبعا الجماعة والله ما احنا غشمة مثلهم، قلت لكم هم صايرين كوكتيل جنسيات، بس جنسيات على الورق، يعني ما يصير تحط الورق بصف النار، لأن النار شاطرة وتحرق كل من يتحداها، خاصة إذا هاي الورقة عندها سوابق وصارت ورقة محروقة واحترقت لي ما قالت بس. أو أخوان خلينا نكسر جو السياسة ونقلب الموضوع شقة ونكات وحزازير، وأنا أول واحد راح أحزركم حزورة، محافظة آسيوية حجمها ما يتجاوز حجم طبق البيبسي، اسمها يشبه اسم محافظة في كوكب العراق العظيم، بس زايدة يا عشت يا ابن بلادي، ما يفوتك شيء. هاي المحافظة ابد ما تقعد راحة وتشمر بكل ما تملك من ضعف، من تريد تشمر ما تشمر على اللي بقدها، لا تروح على اللي الله ناطيه كل سبل القوة والثبات، يعني مثل من يجي بزون يشمر على اسد. طبعا انا قبل شوية كنت بداخل روضة، واللي ما يعرف الكرادة فالكرادة بقد المحافظة العربية اللي بدنا نحكي عنها. خلينا نرجع للموضوع. بهاي الروضة صارت ثورة من الاطفال وصار بيها تهديد وحكي علني، وطلبوا الاطفال بداخل الروضة يهجمون على هاي المحافظة اللي قبل ما تقدر تقعد راحة وتبقى تتجاوز وتشمر باكثر فوق طاقتها، واحنا بقينا 3 ساعات نهدئ بيهم ونوعدهم انه هاي الدولة او المحافظة او البلدة اللي اصغر من الكراده راح تقعد راحة وتبطل سوالفها العلنيه وتبطل تندق بتاج راسها العراق، وطلبنا من هذول الاطفال ضبط النفس وقلنا لهم الشغلة ما تستاهل واحنا ضامنكم بالشدايد، هذول ما نريد نتعبكم عليهم، وهم قبلوا وقالوا هسه كل واحد يطلع بالمسطره مالته وهم نسقطها بنص ساعة، والحمد لله بعد تدخل الماما يسرى والماما حنان فكينا الاشتباك وانتهى كل شيء وقنعنا اطفال العراق الابطال انه هاي الدولة صغيرة ما راح تسوي كاحه وتقعد راحة. طبعا بهاي المحافظة اللي بيها وحده ابوها ما ادري مطير شيء او مطير يعني شيء له علاقة بالحمام، تدرون شو تريد؟ تريد تحسن صنف الرجال بهاي المحافظة او البلدة، هي ما تريد تحسن صنف الرجال، هي تريد تسترجع صنف الرجال بعد ما انقرض عندهم وتحول الى جنس. وحقا المرأة من الطالب بأزواج أجانب حتى تحسن الصنف، لأن نص ظلمهم طفوا البلاد المنشأ للهند، والنص الثاني انقسم نصين، نص صاروا جنس ما أدري ايش قد رقمه، وبقوا كم واحد طاشه بيهم حالة استجقام، فالمرأة حقها خطية. هاي المحافظة بالآونة الأخيرة قامت تتحارش، وتتحارش بيمن؟ تتحارش بأكبر رمز من رموز ديمومة الكرة الأرضية، العراق العظيم، اللي لا هي ولا اللي دزها ولا اللي دا يعربنها راح يقدرون بيوم من الأيام يوصلون لشتافه ويصعدون عليه، وحتى من كثرة سكاكينه ما قدروا عليه. يعني انتم لكم حق يمنا، واللي ياخذ حقه لو بلسانه لو بيده، وانتم ما قدرتوا علينا لا بلسنتكم ولا بيديكم، هذا مو ذنبنا، هذا ذنبكم انتم ضعفاء، صيروا اول حضارة بالتاريخ وسووا اكبر جيش بالشرق الاوسط وخامس جيش بالكرة الارضية، وراها تعالوا خذوا حقكم شلون ما تردون. ها هاي اذا كان لكم حق يمنا، احنا مو جيران يا شعب الجوار، ليش كل هذا التعدي علينا؟ لا تزعلونا ترى هالمرة هاي ما حد يطلعنا اذا طبينا. في امان الله. اصبر يا عراق وقوم ولدك بينا كل الزود، جمرنا يصير لك طلقات والنخلات كلها جنود. اصبر يا عراق وقوم ولدك بينا كل الزود، جمرنا يصير لك طلقات والنخلات كلها جنود. ولدك يا عراق صباح غيرتنا تهز القاع، والبخيرك اجا طماع قبر هنا حفرنا له. الله والنبي وياك بعد ليش بعدونا انتم، والله الليلة من تصعد كلنا. اخوان.